شباب، هذا البث صوروه ونزلوه. اذا خالد جينيفر بضلوا بعد هلا 4 اشهر يحرم عليه يفوت ال social media من الاخر. يعني هلا انت شو بدك؟ هلا انت شو بدك فيهم للشباب؟ شو بدك فيهم؟ خلص انت تفرج وعطي لا رايك. حبيبي، شلون بدي اتفرج؟ البرنامج عم ينعرض وعم يكسبوا على العالم وعم راشينا ريتا حرب. ها بكره بكره. لا يا طارق، انت معلوماتك كلها غلط. لا لا. يا جماعة الخير، البرنامج رح يخلص، هو البرنامج 100 حلقة. كل المشتركين هلا ساكتين لأن البرنامج 100 حلقة، رح تخلص ال 100 حلقة وفرح رح تفتح live تحكي لكم شو صاير. انتوا بس انطروا ليخلص، ما حدا عم يسترجي يحكي، ركزوا انتوا معي، صحصحوا. في رشوة خويي، في رشوة. اخ طلعت العملة بتدفع، يعني هي ما في ما في ما في لا رشاوي هلا ولا انت بتعرف مين فاز معروف؟ طبعا. لك خدي ليك ليك البرنامج مو خلص ومعروف ما بيعرف. خالد وجينيفر يلي فازوا، وليش الدليل؟ لانه ما طلعوهم، خلوهم للاخر، وبس يخلص فرح حتفتح live وتحكي. يعني انا بعطيكم معلومات. يا حبيبي يا حبيبي، انت معلوماتك غلط. اللي فازوا فازوا بالتصويت، عرفت؟ هلا كيف التصويت اذا هو التصويت من قبل؟ تصويت مين؟ تصويت مين؟ تصويتنا نحن، تصويتنا نحن المشتركين، وعم ببين يعني كل واحد لمين صوت. تمام، دقيقة دقيقة، آخر حلقة جابوكم كلياتكم صوتوا؟ لا طبعا. ما عدا متفقين معاكم. لا لك معروف معروف، أنا هي القصص أنا كنت ساويها على ال social media، أنا كنت ساويها، أنا كنت وقفوا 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 بحياة ربك بتجاوب. إذا هلا أنت عم بتقول لي أحلى couple أحمد وفرح، انت شلون صوتت لخالد جينيفر؟ مين قال لك اني انا اصلا صوتت لخالد وجينيفر؟ شفته شفته معناته هو مصوت لاحمد فرح. هاي شفت لكم اول بقول يا حبيبي روح تذاكى على واحد غيري، مو علي انا. منباعة، قسم بالله منباعة. والله العظيم. شوف، في حكي، في حكي عم تحكي.